الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 30 من يونيو. يواصل الجيش الروسي عملياته العسكرية ويسيطر على بلدتين في اتجاهات دنيبرو ويتقدم في اتجاهات أخرى، فيما الوحدات الأوكرانية أيضا كانت قد استردت السيطرة على إحدى البلدات في جبهة دنيبرو. ما الذي يحصل وأين تدور المعارك؟ تابعوا كافة هذه التفاصيل في هذا الفيديو، ورجاء شاركوه عند الانتهاء من مشاهدته ليستفيد الأصدقاء من المعلومات التي أقدمها لحضرتكم. نبدأ من مقاطعة دنيبرو، حيث تمكنت الوحدات الروسية من بسط كامل سيطرتها على هاتين البلدتين هنا. هذه البلدة الموجودة هنا نوفو سكيليوفاتي، وهذه البلدة الموجودة هنا بسيسانسي، حيث تمكنت الوحدات الروسية. وهنا دققوا بكلامي جيدا: بعد إتمام السيطرة وتثبيت السيطرة في فيدرادني وهاي، من إرسال مزيد من وحدات اللواء السادس والثلاثين إلى المنطقة، التقدم والضغط على الوحدات الأوكرانية، تثبيت نقاط سيطرة والانتشار وحماية كامل هذه المنطقة، فتحولت إلى منطقة سيطرة. بالتالي اليوم التقدم الروسي كان بعمق 6.82 كيلومتر، أي نحو 7 كيلومترات، وبعرض تقريبي أقل من كيلومترين ونصف. حاليا كما تلاحظون نشأت منطقة رمادية. هذه المنطقة الرمادية هي بسبب الضغط الروسي بهذا الاتجاه، باتجاه بودراريفكا، حيث الوحدات الروسية تخوض معركة قوية مع وحدات من اللواء الثاني والثمانين من الجيش الأوكراني وتشكيلات أخرى. هنا أهمية هذه المنطقة هي كالتالي: نحن اليوم نتحدث عن عودة روسية واقتراب روسي مجددا من أحد أهم خطوط الإمداد في دنيبرو، بوكروفسكي وألكسندريفكا. بوكروفسكي التي تتبع دنيبرو، وليس مدينة بوكروفسك التي سيطر عليها الجيش الروسي في وقت سابق في دونيتسك. المعركة هنا هامة للغاية، لذلك تلاحظون أن الأوكران كانوا يولون اهتماما كبيرا في محاولة لمنع الجيش الروسي من الاقتراب أكثر من هذه المنطقة. وحدات اللواء السادس والثلاثين في الجيش الروسي أيضا تعمل على اتجاه دوبروباسوفي مجددا وعلى طول الطريق الرئيسي الموجود هنا. أي اليوم لدينا عملية روسية في ثلاثة اتجاهات تستهدف الاقتراب من هذه المنطقة، أحد مراكز الإمداد على طول خط دونيتسك، وهنا باتجاه زابوروجي وفي اتجاه دنيبرو. اليوم العملية واسعة، لنرى كيف سيتصرف الأوكران حيال كل ذلك. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه دنيبرو أيضا، الوحدات الأوكرانية تمكنت من التقدم واسترداد السيطرة على إيفانيفكا ومحيطها. كما تلاحظون الأوكران قد سيطروا على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. نتحدث هنا عن تقدم بعمق 3 كيلومترات بامتداد أكثر من 6 كيلومترات ونصف. على طول المنطقة هنا تحركت الوحدات الأوكرانية بضغط كبير لإجبار الجيش الروسي على التراجع باتجاه فيديا. الوحدات الروسية تتموضع في هذه المنطقة، وهنا كما تلاحظون خط التحصينات، يعني على ما يبدو قد يضطر الروس إلى التراجع من هذه المنطقة الموجودة هنا كي لا تتعرض إمداداتهم للضغط وقواتهم. يعني هناك ضغط أوكراني كبير لاستمرار العمليات باتجاه هذه المنطقة ودفع القوات الروسية إلى خارج هذه التحصينات إلى اتجاه فيديا بشكل كامل وإلى محيط نوفا بافليفكا. اليوم الأوكران لديهم سيطرة على نوفا بافليفكا، فيما الروس يتموضعون حولها، ولديهم سيطرة على إيفانيفكا في هذه المنطقة، والروس يتموضعون في محيطها بالاتجاه الشرقي والجنوب الشرقي. كيف سيتصرف الروس حيال هذه الهجمات الأوكرانية؟ يجب مراقبة الأمر. استغرقت المعركة هنا وقتا كبيرا نتيجة التحصينات، نتيجة الدفاعات الأوكرانية. يريد الأوكران الاحتفاظ بهاتين المنطقتين بأي شكل من الأشكال، فيما الوحدات الروسية تحاول استمرار يمكن قول الصمود في اتجاه جنوب دونيتسك على كامل هذا الخط، وفي دانيبرو في محيط البلدتين اللتين تحدثنا عنهما. لنرى إلى أين ستؤول الأمور. فيما يتعلق بجبهة زابوروجي، الوحدات الروسية تواصل نشاطها في القطاع الشرقي في شمال يابيلسكي، وقد تمكنت من الضغط على الوحدات الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة لطالما تحدثنا عنها.
هذه المنطقة هي بعمق 930 مترا بامتداد 1.35 كيلومتر. على طول المنطقة هنا الوحدات الروسية تحركت لتفرض سيطرة وإجبار الأوكران على التراجع والخروج من هذه ممكن قول المواقع. حاليا الوحدات الأوكرانية الموجودة في كامل هذا القطاع تحاول تركيز هجماتها نحو مدينة يوليوبول. هذه يوليوبول كما تلاحظون التركيز الأوكراني على كامل هذا الاتجاه. القوات الروسية ربما قد تعمد إلى التقدم على طول المنطقة هنا وفي هذا الاتجاه في محاولة لإجبار الأوكران على الخروج من هذه المنطقة لحماية يوليوبول. ولكن هل ستنجح القوات الروسية بذلك؟ هل تنوي ذلك؟ لا أحد يعلم. ولكن حركة القوات الروسية مستمرة في هذا الاتجاه شمالا. هل تصل التحصينات أم تحاول توسيع السيطرة أكثر نحو الغرب؟ هذا أيضا ما يجب مراقبته في سلسلة التحركات التي نراها اليوم. فيما يتعلق بالعمليات الأخرى، الوحدات الروسية كانت قد تقدمت في جبهة كراماتورسك تحديدا في محيط ري أولكسندريفكا. تواصل القوات الروسية إغلاق هذه الجيوب. هذه المناطق الموجودة بين مناطق السيطرة الروسية سيطر عليها الروس باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم بلغ أكثر من كيلومترين بعرض 1.72 كيلومتر. العمليات مستمرة في هذه المنطقة بشكل موسع، والهدف الروسي أشرت له عدة مرات. لن أطيل الحديث، ولكن المعركة هنا مستمرة بين أقوى التشكيلات الأوكرانية وبين التشكيلات الروسية المنتشرة هنا. اليوم 23 واليوم 88 يحاولان بقدر كبير شن عملية واسعة النطاق. الهدف هو الاقتراب من ميكولاييفكا. أعود أقول لكم الطيران الروسي يعمل بشكل هائل باتجاه ميكولاييفكا إضافة إلى المسيرات، ولذلك أغلب هذه البلدة اليوم قد تعرضت لضرر أكثر من 80% منها. المحاولات مستمرة، ولكن دعوني أذكركم هناك معركة كبيرة. يعني اليوم لننظر فقط باتجاه ميكولاييفكا أو الجبهة هنا، بل يجب النظر على امتداد كامل لجبهة ليمان مع جبهة في محيط سيفيرسك مع كامل جبهة كراماتورسك وسلافيانسك. وبالتالي خط الاشتباك كبير، وكلا القوتين تحاولين التركيز على أهدافهما. فيما يتعلق بجبهة خاركيف، كانت القوات الأوكرانية قد تقدمت في جبهة بوروفا هنا تحديدا باتجاه بلدة بوريفسكا. دخل الجيش الأوكراني وسيطر على معظم هذه البلدة. العمليات أدت إلى سيطرة الوحدات الأوكرانية على معظم هذه البلدة هنا بالمساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. عمق التقدم بلغ كيلومتر ونصف بامتداد 1.72 كيلومتر على طول المنطقة هنا كما تشاهدونها. هناك منازل في هذا الاتجاه الأوكران سيطروا عليها، وهناك مساحات محيطة بها تتمركز بها الوحدات الروسية وتحاول استهداف القوات الأوكرانية. ما تبقى هو مجموعة من المنازل في هذا القسم الشرقي ما تزال تحت سيطرة الوحدات الروسية في هذه الجهة من البلدة. اليوم لدينا جبهة واسعة، لدينا تحركات روسية مستمرة باتجاه بويزلافكا وزاريزوفي على كامل هذا النطاق. أما في جبهة كوبيانسك الشرقية لا تزال العمليات مستمرة لكن دون أي تغييرات. البعض قد يسأل ماذا عن ليمن وكوستانتينيفكا؟ المعركة قائمة في هاتين المدينتين ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، الأمر نفسه يتعلق بموضوع الضربات الروسية والأوكرانية، كلاهما مستمر باستهداف الداخل. أي تفاصيل جديدة سأوفيكم بها لاحقا. أعود أطلب من حضرتكم مشاركة الفيديوهات. القناة تعتمد بشكل كبير على دعمكم، بدون دعمكم قد لا تستمر القناة. شكرا لكم على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.